لا لا لا. Allez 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 oh. Ah ya la la lo ya la la la. Allez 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 oh. ديروا صدمة ونحكوا لكم l'histoire. حمرا depuis 1937 رجالة الاسمى جابت des stars. ليها نموت نحيا نجيب البربر غرامك عمري نكسر. نشكركم على هذه المبادرة. Bon هذه المبادرة مليحة بزاف الواحد باش يكمل يخدم، واللي ساهموا فيها كاع نشكركم ونقول لكم يعطيكم الصحة و bon courage pour la suite ان شاء الله. Les objectifs تاعي، bon انا العام اللي فات كنت نقول لكم باللي ماذا بيا ندي coupe d'Algérie مع l'USMA، الحمد لله هذا اللقب هذا ديتو. Bon دوكا كاع l'objectif اللي راني ان شاء الله الواحد يخدم عليه العام هذا، ان شاء الله الواحد يدي championnat مع اتحاد العاصمة ان شاء الله. واش نقول الانصار، نقول لكم ما تقلقوش و l'équipe راهي sur la bonne voie ان شاء الله. ونشكر كاع اللي فوطاو عليا ويعطيكم الصحة، وان شاء الله هذا العام ثاني فيها خير ان شاء الله. Bon هذا الاتصال تاع سوشو واش نقدر نقول لك عليه، هي على كل حال كلشي بالمكتوب. Bon الواحد ما يزربش parce que انا ما رانيش في équipe ونقدر نقول لك بالك راني عندي بزاف l'envie باش نروح، والحمد لله راني في فريق كبير اتحاد العاصمة. وش نقدر نقول لك، اللي فيها خير ربي يجيبها، والواحد دوكا م concentré مع ال club تاعو، ومن بعد من الميركاتو ولا كي يخلص العام الواحد ان شاء الله ي décider ان شاء الله. Bon الكلام تاع الكوربيس انا ما نكذبش عليك، انا الكوربيس surtout العام هذا عاوني بزاف ونسمع له بزاف. Bon هو اللي يعرف خير مني البطولة تاع فرنسا، قال لك ما تروحش لسوشو، الواحد دوك يشوف بالك وعلاش لا، لا ان شاء الله يكون contact مع خير ان شاء الله. Mais l'essentiel الواحد يقعد toujours يخدم في ال club تاعو. هذه اللي هدرت علينا في الباطل شي عليكم احنا خاطينا، وجهك صحيح وتزيد تقابل nouveau صدمة جاي للعاصمة، يد في اليد نعاودو السيناريو، ديرو déplacement لكل مدينة، راكاج ال tifo l'animation، والبركة خالتي يمينة.